السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة اللغة الفرنسية المستوى أولى إعدادي لغة دو فرانس. إذا إن شاء الله غادي نكملو فين وصلنا. كنا آخر فيديو وصلنا في الصفحة 49. الدرس ديال اليوم هو لي فيرب إيغيغولي. ديجا قرينا الجزء الأول ديال لي فيرب إيغيغولي، شنو هما الأنواع ديال لي فيرب إيغيغولي، شنو كنعني بلي فيرب إيغيغولي في الفيديو السابق. Objectif: approfondir la reconnaissance des verbes réguliers, conjuguer certains de ces verbes. نقراو الجمل ونشرحهم. Elle ne faut pas dire Fontaine, je ne boirai plus de ton eau. Petit poisson deviendra grand. Elle ne faut pas mettre la charrue devant les bœufs. L'homme sage est celui qui sait qu'il ne sait rien. شرحوا الجمل. الجملة الأولى كتقول لكم لا تقل الينبوع لا أشرب من ماءك. والجملة الثانية كتقول السمك الصغير سيصبح كبيرا. والجملة الثالثة كتقول لا يجب أن تضع العربة أمام التيران، يعني جمع تور. والجملة الرابعة كتقول الرجل الحكيم هو الذي يعلم أنه لا يعرف شيئا. هادو فقط الجمل. Donc là, j'approfonde, je comprends. Relève les verbes conjugués et mêlés à l'infinitif. استخرج أفعال المصرفة ونعطيو الانفينيتيف ديالهم. هنا لي فيرب كاين فو، كاين بواغي، deviendra, faut, est, c'est. D'accord? Normalement. كاين le verbe faut مصرفة اللي هي l'infinitif falloir. Boirer l'infinitif boire. Deviendra l'infinitif devenir. Et l'infinitif le verbe être. C'est l'infinitif savoir. سؤال تاني. Retrouve les différentes terminaisons de chaque verbe employé. القى الاختلافات ديال التصريف ديال كل فعل مستعمل. وحنا كنعرفوا ديجا قلت لكم بان troisième groupe هو واحد النوع ديال المجموعة الثالثة اللي كل فيرب وكيفاش كيتصرف، ماشي بحال البرومي جروب عندهم قاعدة محددة، والدوزيوم قاعدة محددة، ولكن تخوازيام جروب المجموعة الثالثة في لي فيرب في الفرنسي قاعدة محددة، كله وشي في الشرق شي في الغرب. فهمتوني؟ مثلا الفيرب فالواغ الاخر ديالو تي، وبواغ الاخر ديالو اي، ديفونيغ الاخر ديالو اتر اي، سافواغ اي. علاش؟ هادو كاملين في تخوازيام جروب، وكل فعل وفين مسرق فين مغرب، كل فعل وفين كاين. هادشي نقول لكم تخوازيام جروب كيتحفظ، يعني هاد الافعال هادو يومي ما التكرار كيتحفظوا، ماشي بحال برومي جروب كتشد فعل كتحيد لانفينيتيف وكتزيد هكا. تخوازيام جروب هو اللي كيخطاو فيه بزاف ديال التلاميذ، واغلب التلاميذ كيلقاو فيه مشكل، خاصه الدراري ديال الباك. الانسان كيصل الباك كيلقى راسهم مجلجه ربنا خلقتنا. المهم ماشي مشكل، ما باش لما بانوش ليكم عاوتاني. هذا السؤال الاول نبغي نقلهم، وهذا السؤال الثاني، وهذا السؤال الثالث. السؤال الثالث قال لي conjugue à la troisième personne du singulier. نصرف troisième personne du singulier اللي هي il بلا اس au passé simple. في الباسي سامبل لي فيرب boire et devenir نصرفهم فاش؟ غادي نصرفهم في الباسي سامبل، يعني في il بلا اس. boire في الباسي سامبل تنقولو il و elle bu، هو أو هي تشرب. و devenir au passé simple تنقولو il و elle devint. ندوزو السؤال الرابع. قالك ces verbes du même groupe ont-ils la même terminaison؟ دي بوركوا. واش هاد الافعال اللي في نفس المجموعه واش عندهم نفس الترمينيزون؟ وقول لنا علاش. الجواب هو سي فيرب دي ميم جروب، هاد الافعال اللي نفس المجموعه اللي هما تخوازيام جروب المجموعه الثالثه نون با لا ميم تيرمينيزون، ما عندهمش نفس التصريف الاخر، باسكو شاك فيرب او تخوازيام جروب شونج دان فيرب ان اوتر. لحقيتاش كل فعل المجموعه الثالثه كيتغير من فعل لاخر، وهذه راه قاعده باينه ديجا شرحتها لكم، ديما تنقولها لكم. افعال ديال تخوازيام جروب واخا كيساليو بغو راه هذاك ماشي بحال هذاك، وهذاك ماشي بحال هذاك. اما برومي جروب دوزيام جروب
جروب قاعده وحده محدده، يعني الله يجعلك ما تكون كاع مكاش حفظ، تكون عارف تخرج برومي جروب و دوزيام جروب. وباش تحيدوا هذا المشكل ديال الكونجيزون بقاو تكتبوا الافعال وتحفظوهم ولا تشريو هادوك 12000 فيرب ولا في يوتيوب ولا في جوجل، عطا الله الطرق. فهمتوني؟ نزول القاعده. Les terminaisons des verbes irréguliers présentent une grande diversité en fonction du mode, du temps, de la personne et du nombre. قالك التصريف ديال هاد المجموعة irrégulier اللي هما troisième groupe كيعطيو واحد التناسج ماشي التناسج، بحال تنقولو تقريبا واحد المهم نكملو هاد ديفيرسيتي مشات ليا بالعربية. بحال هكا كلشي كلمات عارفهم كنبدا نشرح الدرس كيطيروا الكلمات كيغبروا مفهمتش علاش. L'indicatif présent. ندوزو l'indicatif présent. Se conjugue ordinairement avec. هنا علاش ما بغيتش نكمل الشرح ديال هادي، لان هاد الكلمه هادي ربات ليا وخا بقات ليا المفهوم ديال الجمله هادي. حيت ما بغيتش نشرحها جوج شويه نقول لك لا درتي لنا اخطاء راه الكلمه ماشي هذيك والجمله حفظتينا قاعده بالغلط. L'indicatif présent اللي هو زمان الحاضر se conjugue ordinairement avec les termes. غالبا كيتصرف اس اس تي او ان اس زد او ان تي. troisième groupe ديال présent de l'indicatif كيتصرف بهاد القاعده هادي، ولكن à l'exception في حالة خاصة de cuire, ouvrir, couvrir, offrir, s'offrir, pouvoir, vouloir ما كيتصرفش هكا. يعني شنو بغا يقول لنا؟ بغا يقول لنا بين التخوازيام جروب المجموعة الثالثة فهو عادة كيتصرف تيكون في الاخر ديال الفعل اس اس تي او ان اس زد او ان، هادشي حنا كنعرفوه، ولكن بواحد الافعال في التخوازيام جروب وما عندهمش نفس القاعدة. هادشي علاش حنا كنسميوهم لي فيرب ايريغوليي ما معروفينش وما محددينش. فهمتوني؟ بحال هاد الافعال هادو. دونك من هاد القاعده هادو خصكم تفهموا بان لي فيرب تخوازيام جروب كيساليو بهادو، وشي بعض الافعال تخوازيام جروب بحال الكوي اوفغيغ ما كيتصرفوش بهادو القاعده. هادشي كيتحفظ، يعني نتوما كتفرجوا فيه وفي نفس الوقت كتحاولوا تحفظوا ولا تشدوا شي حوايج. دابا لامبارفي دو لانديكاتيف se conjugue en rattrachant ANT au participe présent et au ajoutant une terminaison de l'imparfait du premier et deuxième groupe. Le premier et deuxième groupe, le troisième groupe, quand ça forme AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ, AIENT. على بين الامبارفي هذاك بوحدو. les terminaisons على جميع الافعال. اوكي. وممكن شي افعال مثلا في تقريبا نقول كاع تقريبا جميع الافعال كيتصرفوا بهاد لامبارفي هادو. فهمتوني؟ كنحاول نتذكر الا كان شي فعل ما كيتصرفش بهاد لامبارفي حتى ما بانش ليا، ولكن ماشي مشكل نكملو. هادو امتى كيبانوا لكم هاد الكونجي؟ كيبانوا لكم في التمارين. فاش ندير واحد التمرين هنا غادي يبانوا لكم. فهمتوني؟ لو فيتور غارد سي تيرمينيزون. باش نقاد الكاميرا. Le futur regarde ces terminaisons comme les verbes réguliers. Premier groupe, deuxième groupe, ري را را رون ري رون. قالك الفيتور كيحتفظ على الترميزون بحال الافعال ديال لي فيرب irréguliers دوزيام او بروميي جروب. يعني الفيتور كيصرف اي ا اس ا او ان اس او زد او ان تي. هادشي بيخصو لنا بالبروميي جروب. ولا لاحظتوا داروا لنا فيرب ريغوليي 1 و 2 لان عندهم قواعد مخصصه بوحدهم، اما troisième groupe كيتسمى irrégulier. Le passé simple a des terminaisons en IS, US ou NS. قال لك الترمينيزون ديال passé simple هما الترمينيزون اللي ممكن يكون في IS, US, ENS. يعني المجموعه الاولى انا ما نهضرش من كيهضروا مع التخوازيام جروب. المجموعه الثالثه كاين افعال التخوازيام جروب كيتصرفوا بي اس في الباسي سامبل، وكاين افعال في المجموعه الثالثه اللي كيتصرفوا في الباسي سامبل بي اس، وكاين افعال كيتصرفوا باي ان اس. وديجا التمارين خدناهم في باركور بزاف، كنخدموا في باركور وكنخدموا في لور دو فرونسي. لعل وعسى تفهموا التمارين وتحفظوهم وديروا واحد شويه المجهود من عندكم. ما يمكنش انا ندخل لك لعقلك باش نحفظ لك التمرين ولا القاعده. بارتير تنقولوا جو بارتي. بوفوار جو بي. فونير جو فان.
Le participe passé a des terminaisons très diverses. Rire, ri, venir, venu, prendre, pris, mettre, mis, dire, dit, faire, fit, craindre, craint, ouvrir, ouvert, mourir, mort, naître, né. هادو كاملين صارفين في البارتيسيب باس ديالو هاد الافعال هادو. اوكي نجم نترين يتدرب مي لي فيرب اونتر بارونتيز او بريزون دو لانديكاتيف. نقراو النص ونفهمو ونجاوبو على كاع هادوك الافعال في بريزون دو لانديكاتيف الزمن الحاضر. J'attendrai une bonne nouvelle. أنتظر خبر سعيد. Je savoir animer une soirée. أعرف كيف نشط هذيك الحفلة. Je dire la vérité sans crainte. أنت نقول الحقيقة بلا خوف. Je partir en vacances. كنمشي في العطل. Je venir chercher du calme. أبحث عن الهدوء. Je croire en Dieu. أنا أؤمن بالإله. جو تونيغ ان كاي جورنال وكختيت واحد الدفتر ديال الجريده كنكتبو فيها. راه هناك قريت لكم جمل باقي ما درتش لكم التصحيح باش ما نقولش لك شي واحد لا لك شي واحد خطا ما نعرف. ها هو التصحيح. J'attends une bonne nouvelle. Je sais animer une soirée. Je dis la vérité sans crainte. Je pars en vacances. Je viens chercher du calme. Je crois en Dieu. Je tiens un cahier journal. السؤال الثاني reprends ces phrases en remplaçant. reprends ينعاودوا هاد نفس الجمل en remplaçant. نبدلوهم je par nous. نبدلو هاد الضمير je أنا بنو نحن ومن بعد بإيل هو ومن بعد ال بنات الغائب الجمع. صافي يعني نفس التمرين. هيروما نغيرو في الضمائر. ردو معايا البال الافعال والضمائر كيفاش كيتصرفوا. Nous attendons une bonne nouvelle. Nous savons animer une soirée. Nous disons la vérité sans crainte. Nous partons en vacances. Nous venons chercher du calme. Nous croyons en Dieu. Nous tenons un cahier journal. دابا نصرفوهم le pronom personnel troisième personne singulier il يعني ب troisième personne الضمير الثالث المفرد singulier. Il attend une bonne nouvelle. Elle sait animer une soirée. Elle dit la vérité sans crainte. Elle partit en vacances. Elle vient chercher du calme. Elle croit en Dieu. Elle tient un cahier journal. دابا فاش نصرفهم في لا troisième personne du pluriel. غنصرفهم في الضمير الثالث الجمع ديال البنات. elles attendent une bonne nouvelle. Elles savent animer une soirée. Elles disent la vérité sans crainte. Elles partent en vacances. Elles viennent chercher du calme. تلنا مزيان. هنا جو ديفلوب. لا ثالثا غيكري لي ميم فراز او فيتور. نعرفو نكتبو نفس الجمل. غيكري كتعني اكري. اكري هي كتابة وهاد غي اعد كتابة. غيكري لي ميم فراز نفس الجمل او فيتور في الفيتور اللي هو المستقبل وزمن لامبارفي دو لانديكاتيف او ميم بيرسون ونفس الضمائر اللي هادو ولكن فاش غنكتبوهم غنكتبوهم في الفيتور وفي لامبارفي. صافي اوكي ندوزو الجواب لا ريبونس. غنبداو بالفيتور. الفيتور في جو. J'attendrai une bonne nouvelle. Je saurai animer une soirée. Je dirai la vérité sans crainte. Je partirai en vacances. Je viendrai chercher du calme. Je croirai en Dieu. Je tiendrai un cahier journal. Nous ديال الفيتور. Nous attendrons une bonne nouvelle. Nous saurons animer une soirée. Nous dirons la vérité sans crainte. Nous partirons en vacances. Nous viendrons chercher du calme. Nous croirons en Dieu. Nous tiendrons un cahier journal. ندوزو دابا il troisième personne singulier في الفيتور. Il attendra une bonne nouvelle.
il saura animer une soirée, il dira la vérité sans crainte, il partira en vacances, il viendra chercher du calme, il croira en Dieu, il tiendra un cahier journal. دابا ندوزو troisième personne du pluriel في الفيتور. Ils attendront une bonne nouvelle, ils sauront animer une soirée, ils diront la vérité sans crainte, ils partiront en vacances, ils viendront chercher du calme, ils croiront en Dieu, ils tiendront un cahier journal. دابا الزمن l'imparfait. J'attendais une bonne nouvelle, je savais animer une soirée, je disais la vérité sans crainte, je partais en vacances, je venais chercher du calme, je croyais en Dieu, je tenais un cahier journal. Nous attendions une bonne nouvelle, nous savions animer une soirée, nous disions la vérité sans crainte, nous partirons en vacances, nous venions chercher du calme, nous croyons en Dieu, nous tenions un cahier journal. Troisième personne du singulier à l'imparfait, il attendait une bonne nouvelle, il savait animer une soirée, il disait la vérité sans crainte, il partait en vacances, il venait chercher du calme, c'est-à-dire il croyait en Dieu et il tenait un cahier journal. Troisième personne du pluriel à l'imparfait. قالوا لي بان خرج ميساج شيهم بان ستوكاج ما كاينش. الا توقف الفيديو هذاك نحاول نكمل هذا الدرس هذا بوحدو، ما توقفش نحاول نسالي هذا الشيء بزربات الصفحه هذه نلوح الصفحه الاخرى بوحدها. هذه يلاه صفحه 46. Elles attendaient une bonne nouvelle, elles savaient animer une soirée, elles disaient la vérité sans crainte, elles partaient en vacances, elles venaient chercher du calme, elles croyaient en Dieu, elles tenaient un cahier journal. تلنا ساليت معكم الصفحة 49 غادي ندوزو للصفحة 50. كيف قلت لكم الا توقف ليا الفيديو من ستوكاج غادي نلوح ورقة بورقة، ما توقفش انا باقي زايد معكم ان شاء الله. دابا ندوزو للصفحة 50. نو Objectif, reconnaître différentes formes de la prescription, reconnaître emploi exact de parole, conseiller, recommander. هنا نهضروا على واحد الدرس كونسيي كتعطي نصيحة كيما نكتب لكم نصيحة، كونسيي كتعطي نصيحة، recommander كتعطي طلب، ordonner أمر. نقرا لكم النص وندوزو لي كيستيون بحال ديما. Delphine et Martinite firent sortir les vaches de l'étable pour les mener paraître au grand pré du bord de la rivière, de l'autre côté du village. Allez, dirent les parents, veillez bien à ce que les bêtes n'aient pas se gonfler dans les trèfles ou croquer des pommes aux arbres. Pensez tout de même que vous n'êtes plus des enfants. Et toi, feignant, tâche de faire attention aussi, dirent-ils au chien. Vous, les vaches, pensez qu'on vous emmène brouter une herbe qui ne coûte rien. Il faudrait mieux que vous n'en perdiez pas une bouchée. Marcel a émis les contes rouges du chat perché édition Folio Junior. النص على ايش كيهضر؟ قال لك ديلفين ومارتينيت اخرجوا الابقار من الاسطبل لقيادتها للرعي بالقرب من حافة النهر على الجانب الآخر من القرية. allez, قال الآباء انطلقوا. Veuillez bien ce que les bêtes n'aient pas se gonfler. احرصوا على ألا تنتفخ الحيوانات في البوادي dans les trèfles ou croquer des pommes des arbres أو تأخذ التفاح من الأشجار. Pensez tout de même que vous n'êtes plus des enfants. فكروا أنكم ما بقيتوش دراي صغار، أنكم لستوا أولاد صغار.
وأنت أيها الكسول حاول توخي الحذر. إطواء فينيو كسول والمجاز. طاج دو فيغ اتونسيون، حاول توخي الحذر. ديختال الشيان قالوا الكلب. Vous les vaches وأنتم الأبقار pensez qu'on vous emmène بغض une herbe qui ne coûte rien. يعني أيها الأبقار أعتقد أن المرء يأخذك لترعى عشبا لا يكلفك شيئا، من الأفضل إذا لم تخسري قطعة منه. تصبح لقيت بواحد الطريقة داكشي ديال الرسوم ديال الموكلي. المهم هو قريت لكم النص وشرحت لكم. دابا جو كومبرون. Que demandent les parents à Delphine et Martinique? Que demandent ماذا طلبوا الآباء دلفين et Martinique؟ ماذا طلبوا الآباء منهم ومن الكلب ومن الأبقار؟ الجواب: Les parents demandent à l'Abba Talabou demandent à Delphine et Martinique de faire sortir les vaches de l'étable et de veiller les vaches n'aient pas se gonfler dans les trèfles ou croquer des pommes aux arbres. Elle demande au chien Talabou min al-Kelb de faire attention aux vaches. Et il demande au Talabou min al-Abqar aux vaches de ne pas perdre une bouchée. السؤال الثاني تيقول: Quelles expressions utilisent les parents chaque fois؟ بلاش واحد الحاجة نسيتها ديما كنبدا بها نقرا القاعدة هي الأولى. اعتذر سمحوا لي حيت راسي مرون خصني عليه الكتاب وباغي ندير شي حوايج وفيه الناس. اعتذر. كونساي ريكومونداسيون نصيحة أو طلب. جو تو كونساي ولا جو فو كونساي، جو فو ريكوموند ولا جو ريكوموند. أنصحك ولا أطلب منك أن. هادو التعابير اللي كنستعملو في النصائح أو طلب. Il vaudrait mieux يعني من الأحسن. Il serait préférable يفضل أن أو يتمنى أن de. Ce qu'il faudrait faire c'est الذي يجب عليه هو veuillez يعني من فضلك أو فضلكم. هادو التعابير ديال الأوردر كتعطي واحد الأمر. Il faut يجب عليك. Il faut réviser la leçon. Il faut respecter le maître. يجب أن تحترم الأستاذ. Il faut المهم هنا كاين بزاف ديال الجمل. Il faut tu dois خصك ولا vous devez خصكم. Il faut يجب و tu dois خصك. Vous êtes censé تا الجملة كتعني على الأمر. tâchez de veuillez bien à ce que. هادو جمل كيدلو على الأمر كيتحفظوا كيتفهموا وهادو ديال الكونساي. اوكي راه دابا غادي ندوزو للتمارين. Quelles expressions utilisent les parents chaque fois qu'ils s'adressent à l'un des trois destinataires؟ ما هي التعابير التي يستعملونها الآباء كل مرة اللي تكلم عندما يوجهونها ثلاثة أشخاص اللي هو الكلب واللي باش أبقار و ديلفين مارتينيت. كي كيسبريمتال علاش كيعبروا. Les expressions qu'ils utilisent les parents. اوكي نكملو. Les expressions qu'ils utilisent les parents التعابير التي يعبروا عن الآباء في كل مرة. Veuillez bien à ce que. Pensez tout de même que. Tâche 2. Il faudrait mieux. هنا il exprime une recommandation ou un ordre كيعبروا على طلب ولا أمر. دابا السؤال هادو راه كاينين في النص. هاد التعابير هادو راه ما جبتوش جبتهم هي من النص. كتقراو النص وتقراو القاعده وكتجبدوهم يعني هادو تخرجوا من راسكم. اوكي حتى حاجه ما صعيبه. Classe ses prescriptions selon qu'il s'exprime une recommandation à un autre. رتب هاد الجمل هادو على حسب واش هما اوردر ولا ريكومونداسيون. اعتذر بديت كنهضر بالزربه حتى جيت شحفت. المهم هاد التعابير هادو اللي جبدنا نقول واش ريكومونداسيون لا اوردر. السؤال الثالث. Recommandation elle vaudrait mieux. Pensez tout de même que. Pensez que. Ordre allez veuillez bien. Tâche 2. شتوهم هادو راه كاينين في الطابلو لتحت هما كاينين هنا راه هاد تيقول لكم من النص وكتجبدوهم صافي. راه كاين شي دروس كتقرا غير القاعده كتفهمها كتمشي للتمارين كتجاوب حتى حاجه مصعيبه. رابعا.
Connais-tu d'autres expressions de la recommandation et de d'ordre lesquelles؟ هل تعرف تعابير أخرى للتعبير عن الطلب أو الأمر وما هم؟ ما هم زوينة ما هم قلت لكم العربية ما عنديش معها بزاف. لا ماشي هو هذا السؤال. أيه ها هو ماشي قلت لكم كاميرا. وي recommandation التعابير ديال recommandation. Je te conseille de, je te recommande de, ce serait mieux que. ولا بلاص تو دير فو. شنو الفرق بين تو و فو؟ تو ديال الشخص، هاد تو كتقولها لشي واحد اللي قدك في العمر ولا صغير منك، اما فو كتقولها لشي واحد اللي كبر منك ولا كثر من جوج الناس. تفهمنا؟ هذه قاعده قلتها لكم اللي ما تلقاوهاش بزاف كتبوها ولا في الدروس ديال الفرنسي ولا حتى في الاساسيات ديال القسم. داكوغ تفهمنا؟ هيا الا قلتي شي واحد جو تو كونساي انصحك و تو يعني بان داك الشخص اللي انت هضرتي معاه هو صغير او صغيره منك او قدو في العمر. اما الا قلتي لي كلمه فو يعني سيل فو بلي، فاش كتقول شي واحد سيل فو بلي عافاك فو كتعني انك احترمتيه او قلتيها بزاف ديال جماعه الناس. سيل فو بلي او سو تروف لو ريستورون يعني عافاكم فين جا واحد ريستورون ولا عافاك. ولكن كتقول تو كتعني ان شي واحد قدك ولا صغر منك. تفهمنا؟ داكوغ. هي هادو ديال recommandation. l'ordre il est interdit de يمنع عليك ان il est impératif que il faut tu dois. هادو ديال l'ordre وتقدروا كاع تجبدوا كاينين بزاف ديال الاكسبريسيون. تمشي لجوجل ودير اكسبريسيون ريكومونداسيون بيجبد لك ملايين تما. انا ميمكنش نكتب كلشي كنكتب شي حوايج باختصار. باقي الدروس تابعيني. نمشيو دابا الجو مونطري. D'ici les prescriptions suivantes expriment un conseil, une recommandation ou un autre. تقول لنا هاد الجمل هادو واش كيعبروا على فهموا معايا. دي هي قول سي لي بريسكريبسيون هاد التعابير اللي كنا حنا تنقراو سيفونت التاليين اكسبريم يعبرون عن كونساي نصيحه. رابع المرات كنبدا نقرا لكم سؤال بسؤال كنشرح لكم كلمه بكلمه بحال الدراسه. علاش؟ باش يلاه تعرفوا السؤال شنو تيقول. راه الطريقه اللي كندير معكم هنا راه قليل اللي كيديرها معاهم. كنشرح لكم وكنخرج لكم وكان السؤال كنفرقوا لكم كنديطايي كنقسموا على 10 السؤال كنشرح لكم كلمه بكلمه. ولكن كاين شي حوايج اللي انا ما كنعرفهمش حاجه نورمال كنقدها. فهمتوني؟ هكا انا داير. المهم لو تران انتر ان غار فويي-vous éloigner du quai يعني قال القطار سيدخل الى المحطه من فضلكم ابتعدوا على الرصيف. je vous recommande de notre plat du jour كنقترح ليك ولا كنطلبك المهم كنقترح ليك على البلا هي الماكله ديال اليوم بحال شنو غادي يكون فيها. je vous ordonne de vous taire اللي هي كتعني je vous ordonne ما نقولش حتى هي ربات لي بحال الاخرين. ربات لي مسخوطه ليلى ربات لي بالله من فمي. هذاك كاش من بلاتي. المهم شو مشكل ربات لي الجمله من فمي. جو فوز اوردون دو فو تاغ هادو تعطيو نتوما واش هي كونساي ولا على حسب شنو. واحد الحاجات اللي خصكم تفهموا في التمرين انا درت هنا واحد بي اش هي فراز اختصار كلمه فراز. يعني فاش تشوفني في شي تمارين كنكتب لك بي اش عارف هي الجمله. كل تمرين كنعطي واحد الاسلوب مغاير له باش ما نبقاش بعد ما كنت مضيع الوقت على والو. فهمتوني؟ يعني فاش كنقول لكم هنا بي اش راه هي جمله. phrase 1 كتعني recommandation, phrase 2 كتعني recommandation, phrase 3 كتعني ordre. حيت كاين بنادم ماشي فاهم بحال هاد الكودات هادو خصكم تفهموهم. يعني الجمله الاولى كتعني recommandation والجمله الثانيه recommandation والجمله الثالثه كتعني ordre. واللي ما بغاش يفهم لا اله الا الله محمد رسول الله. السؤال الثاني fait correspondre sur un tableau les énoncés précédents aux situations suivantes. هاد التمرين بزاف ديال الناس ما كيعرفوش ليه بزاف ديال الدراري كيسولوني فيه واليوم جات فرصه كيفاش نشرحو لكم.
قال لك في كوريسبوندر، حاول تناسب سيغ ان طابل في واحد الجدول لي زينونسي بريسيدون، هاد لي زينونسي مع سيتياسيون. بحال سمعت نجي لهنا ونقول لك لو تران اونتر اون غار، القطار دخل الى المحطة، من فضلكم تعيدون الرصيف. شكون اللي قال هاد الجملة في النظار؟ شكون اللي يكون قالها؟ مثلا الشاف ديال التران ديال محطة الترام، ولا دوك اللي تيكونوا مقابلين التران، ولا شي واحد قالها لشي واحد. فهمتوني؟ دونك هو قال لكم هاد الجمل هادو غتعطيو سيتياسيون. شنو هي سيتياسيون هي شنو قال؟ بحال قلت لك مثلا جيت قلت لك راه قال لهم عندكم غدا امتحان، ولكن نقول لك انت قول لي شكون هو. تقدر تقول يا استاذ وتلاميذ، مدير او تلاميذ، مفتش او تلاميذ، استاذ او تلاميذ، معلم او تلاميذ. فهمتون؟ انا عطيتكم جمله وانتم تقولوا شكون اللي قالها، بحال هكا تقريبا هما كيعطيوكم الناس وانتم تقولوا الجمل. ان اركيولوج اسون كوليغ، واحد عالم الاثار مع الزميل ديال الصديق. لو شيف دو غار او باساج، مثلا في الجمله الشيف ديال المحطه ديال التران مع المسافر. شنو في نظرك يقول لهم داك الشيف؟ شنو يقول لهم في نظرك؟ غادي يقول لهم لو تران اونتر اون غار veuillez vous éloigner du quai. فهمتوني؟ هادشي غادي يكون قال لهم. دونك هنا لو شيف دو غار او باساجي سيتياسيون ديالها. المهم نكمل لكم الشرح. لو جوج ان اكوزي، يعني محامي مع متهم. لو سيرفور ان كليون، لو سيرفور هو النادل، يعني انت تكون في القهوه ولا في الريستو تجيب لك الماكله ولا شي حاجه، مع واحد الكليان ان كليون. لو بروبريتير دو ليموبل، صاحب او مالك العماره، مع كونسيرج عساس. دونك نتوما كتخيلوا جمل غادي يكون بيناتهم جمل، اي جمله قلتيها راه صحيح، خصها تكون شويه في المنطق. فهمتوني؟ هذا ما كان. ندوزو للتمرين. بالنسبه للشيف دو غار باساجي غيكون بلاش نقاد الجدول باش اوكي نكملو. راه طراسيت لكم الجدول باش يبان لكم داكشي. دونك هنا لو شيف دو غار او باساجي، الشيف ديال المحطه مع المسافرين، قال لهم لو تران اونتر اون غار veuillez vous éloigner du quai، القطار سيدخل الى المحطه، من فضلكم ابتعدوا عن الرصيف. هنا لو سيرفور غانكلي، واحد نادل لواحد الكلي. شنو يقول جو فو ريكوموند نوتر بلا دو جوردي، قال لي غادي نقترح لك انك مثلا تشوف الماكله ديال اليوم، البلا يعني شنو غادي يكون اليوم في الغداء ولا في الفطور ولا في العشاء على حسب. داكور. هنا لو جوج ان اكوزي محامي مع متهم، يقول لي جو فو زودون دو فوتير، يعني كان امرك بحال ما ديرش شي حوايج خايبين تقريبا. صافي هما الجمل. لا يقول لك شي واحد لا ما بانوش ليا ولا شي حاجه. والجمله الاخيره لو بروبريتير دو ليموبل او كونسيرج، شي واحد مالك العماره من الاساس، يقول لي في فيرمي لا بورت افون مينوي، يقول لي عافاك سد الباب قبل من 12 الليل. داكوغ هادشي اللي كاين تماك. وهنا جو ديفلوب، قال لك اون بارطون دي سيتياسيون سيفونت، من خلال هاد السيتياسيون اللي هما الوضعيات، فورمول حاول تركب دي بريسكريبسيون او تيكسبريم لا ريكومونداسيون. هادوك لي بريسكريبسيون اللي تعبر فيهم على لو ريكومونداسيون لوردر، يعني ما عطينا الجمل حنا العكس، حنا نديرو من عندنا لوردر ولا كونساي ولا ريكومونداسيون. الجمله الاولى بدات نشرحهم لكم. ان ديريكتور اسا سكرتير، المدير ديالو مع الكاتبه ديالو. شنو غادي يقول؟ عطا الله الجمل. اون في اسا غرامير، البنت الام ديالها. وان جندارم، واحد جدارمي لوطوموبيليست، شي واحد كيسوق الطوموبيل. دونك الجمله الاولى المدير والكاتبه غادي يقول لها vous devez arriver à l'heure، يعني المدير الكاتبه ديالو خصو يقول لها vous devez arriver à l'heure، خاصك يجب عليك ان تاتي في الوقت. vous devez، علاش درتها بالحمر هي اللي عليها الدرس. vous devez arriver à l'heure، اللي بغا يبدل تقدر دير هنا tu dois arriver à l'heure، ولا il faut arriver à l'heure. هاد الجمل اللي عندكم هنا كتستعملوهم. فهمتوني؟ الجملة الثانية elle vaudrait mieux toujours t'habiller doucement، يعني البنت قالت لجدتها خصك ديما تلبسي بشوية.
il faudrait mieux من الأحسن أن تلبسي بهدوء تام. il faudrait mieux toujours t'habiller doucement. الجملة الثالثة il faut respecter le code de la route. يجب أن تحترم يعني كود مش كود قانون السير. يجب أن تحترم قانون السير. أوكي. إذن ألقاكم في فيديو جديد إن شاء الله. وما تنساوش اللي عجبتكم الفيديو تبارطاجيو مع لي زامي ديالكم والآباء التلاميذ. وشكرا لكم بزاف بزاف، وألقاكم في فيديو جديد إن شاء الله بحول الله.